إذا هو بهذا الصغر ليس مكلفا بذلك، ولكنه يجب على أولياء الأمر أن يأخذوا غلمانهم وصبيانهم بتعاليم الإسلام وإن لم تكن عليهم واجبة. لماذا؟ ليمرنوا عليها ويتألفوها من صغرهم، فإذا بلغوا ووجبت عليهم كانوا قد ألفوها وأصبحت عادة من عاداتهم وخلقا من أخلاقهم، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: مروا أولادكم بالصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10. لماذا نأمرهم بالصلاة مع أنها غير مكلفين بها؟ حتى يتألفها الولد ويتعودها، تصبح عادة عنه وتصبح خلقا من أخلاقه، فإذا جاء التكليف والإيجاب عند البلوغ كان قد ألفها وتعودها فلا تصعب عليه أو تشق عليه. كذلك كان السلف الصالح يدعون أبناءهم الصغار الغلمان الذين لم يبلغوا الحلم بعد يمرنونهم على الصيام ويأمرونهم بالصيام، فكانوا الأولاد يصوموا النهار، حتى قال أحد الرواة يقول: كنا نصنع لهم لعبا ليصوموا ونأكلهم من المساجد، فإذا أحسوا الجوع وأحسوا الظمأ ألهيناهم بهذه اللعب يلعبون بها حتى يؤذن المغرب. عملية تربية، عملية تعويد، يتعود الصيام من صغره مرة في مرة، يصبح عنده جلد وعادة لا يشق عليه ولا يصعب عليه. فإذا بلغ أولي بالصوم وجوبا ولا بد أن يؤديه. وما البلوغ؟ البلوغ يعرف في الصبي بأشياء: بنزول المعلوم إياه، وهذا يسمى الاحتلام. إذا نزل من الولد هذا الماء يصبح بالغا بالاحتلام. الأمر الثاني إنه يبلغ من العمر 15 سنة، لأن النبي عليه الصلاة والسلام عرض عليه عبد الله بن عمر في غزوة أحد ابن 14 سنة فرده، ثم جاء في الخندق وكان ابن 15 سنة فقبله وأجازه في الحرب. معنى هذا ان سن البلوغ الذي يطالب الولد عنده بأعمال الإسلام وجوبا وفرضا هي 15 سنة. في أيضا علامة أخرى على البلوغ وهو الشعر النابت حول القبل. هذا الشعر إذا نبت في الغلام يسمى بالغا. هذه أمارات البلوغ: نزول الماء والشعر الذي ينبت على العانة، ثم 15 سنة. إذا بلغ الولد هذا المستوى أصبح مفروضا عليه أن يصوم لا بد أن يصوم. والبنت كذلك، ويزيد على هذه العلامات علامة أخرى وهي نزول دم الحيض. يصبح الولد الصغير مكلفا بأوامر الإسلام تماما كالرجل تماما. المسلم البالغ العاقل. أما المجنون فإنه لا يطالب بشيء، لأن الله عز وجل جعل مناط التكليف هو العقل، فما دام العقل عند الإنسان أصبح مطالبا بأعمال الإسلام وإن عجز وإن كان ضعيف وإن كان، لأن العقل مناط التكليف. طالما هو عاقل فهو مسؤول عن أعمال الإسلام ومطالب بفرائض الإسلام. وعن المجنون حتى يعقل رفع القلم عن 3، وعن المجنون حتى يعقل، وهذا من فضل الله ورحمته، لأنه لو كلف المجنون أن يصلي وأن يصوم كيف ذلك؟ هذه إحالة أو هذه مسيطرة على المطلوب أو هذه معنى من معاني الاستحالة غير الممكنة. فالله تعالى أعطى المجنون من أداء التكاليف لأنه لا يعقلها ولا يعيها. وشرط العمل الله تعالى أن يكون معقولا واعيا له، وأن تقبل عليه وأنت به شاعر وأنت به تدري. حتى يعني النية دي علامة على أن العمل لابد أن يكون مقصودا بأشكاله وشروطه وتصوراته، لأن النية لا تتأتى إلا إذا تعقلت ذلك العمل ووعيته، والمجنون لا يتأتى له ذلك ولا يعرفه ولا يعيه. نعم إذا أفاق فعليه مثلا الإمكان بيجن بعض أيام ويعقل بعض أيام. الأيام التي فيها هو يعقل ومكلف بأعمال الإسلام، عندما يصيبه ذلك المرض والعياذ بالله تعالى يعفى عنه ويتجاوز عنه. المسلم البالغ العاقل المقيم. فالمسافر أعطاه الله تعالى من الصيام، وأعطاه الله تعالى من الصلاة أيضا، إنه يعني يقصر أو يجمع إذا كان مسافرا. هذا من رحمة الله بالإنسان، لأن السفر مظنة المشقة. حقيقة إن في بعض الأسفار لا تعب ولا مشقة، ولكن الله تعالى أراد أن يضبط العمل بربط معين.
فالسفر بالإطلاق مبرر للإنسان أن يفطر وأن يجمع الصلاة وأن يقصر رحمة به من الله عز وجل، والله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. لكن بعض الناس ربما تكلف السفر ليعفي نفسه من الصيام. الله أعلم بنيته وأدرى بما في طويته، فإن كنت إن شأت السفر وصنعته أو اصطنعته لتفطر فالله أعلم وأدرى، ولكنك إذا سافرت سفرا مباحا بقول عمل من الأعمال أو تجارة أو كذا أو كذا فالله تعالى معفيك من الصيام إن شئت، والله تعالى متسامح معك في الصلاة أن تؤديها مقصورة وأن تؤديها مجموعة. هنا بعض الناس يمكن يقرأ بعض الكتب إن يقول لك لابد المسافة تكون كذا كيلو وكذا مش عارف إيه، وإن ده لا يقصر الصلاة ولا يقصر إلا بعدما يجاوز بلده ومكان إقامته. هذه الشروط يا إخواني ليس لها ما يثبتها أو ما يؤكدها، وإنما الله تعالى قال فمن كان مريضا أو على سفر. وقد ثبت في الصحيح أن قوما من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام كما روى ابن القيم في ذات المعاد، هؤلاء الناس كانوا قد أرادوا السفر فوضعوا أمتعتهم في السفينة في مصر في القاهرة، وقبل أن يركب السفينة وضع الطعام وجعل يأكل، فجاءه آخر فقال ما هذا؟ فقال كل، فقال سنة؟ قال نعم سنة. إذا كلمة أما يغادر البلد ويبتعد عن محل الإقامة شرط لا شاهد له ولا دليل عليه، إنما هو اجتهاد واستنباط. كمان المسافة ب 84 كيلو أو كذا أو كذا، النبي عليه الصلاة والسلام قصر في مطلق السفر حتى روى الشوكاني أنه قصر في الميل الواحد، قصر في الميل الواحد. هذا القصر وهذا الفطر نعمة من الله عز وجل. وأصحاب النبي عليه الصلاة والسلام كانوا في مصر، كان أحدهم إذا مضى أو مشى من مصر القديمة من عند جامع عمرو بن العاص إلى وراء العرب يقصر ويفطر، وهذه مسافة لا تكاد تبلغ 5 كيلو أو 10 كيلو، فمن أين جاءوا بهذه الشروط؟ إنما هي استنباطات، أرادوا أن يضبطوا المسافة ليضبطوا المشقة ويجعلوا السفر بهذه الشروط تقريبا لضبطه، ولكن الله تعالى أعفانا من هذا وتجاوز لكل مسافر مطلق سفر أن يفطر وأن يجمع وأن يقصر. طيب هو رجل سافر وعاد من سفره مفطرا وأتى إلى بلده، فهل يتم نهاره ممسكا ولا يواصل الفطار والأكل بقى لو فاطر؟ جماعة قالوا ينبغي له أن يمسك عن الطعام تشبها بالصائمين واحتراما للزمن واحتراما للوقت. هذا كلام لا مساغ له ولا حجة عليه. لماذا؟ لأن حرمة الزمن انتهكت بفطره وهو مسافر، ده فطر طبيعي فلم يصبح في حقه الزمن له حرمة ولا غيره. مضاف إلى هذا أنه قد روي عن عبد الله بن مسعود أنه قال من أفطر في أول النهار فليأكل في آخره. في داعي أبدا أن يمسك لأنه لا خير في الإمساك ولا داعية إليه. مسافر مقيما. بعد ذلك يقول الشرط المسلم البالغ العاقل المقيم الصحيح، يعني ايه؟ مش مريض. هنا عندنا اشياء نلحقها بالمجنون واشياء نلحقها بالمريض. اما المجنون فان الله تعالى اعطاه كما قلنا، فلو ان رجلا من الناس كمل في السن حتى اثر يعني ايه؟ قعد ما تعرفش بيقول ايه ولا بيتكلم ازاي، يعني بقى زي الايه؟ زي المجنون او اخو المجنون. رجل بلغ في الكبر مبلغا كبيرا حتى اثر واصبح يهدر في الكلام ولا يعي ما يقول، هذا نلحقه بالمجنون ونعطيه من الصيام بلا فدية ولا كفارة. نيجي بقى على المريض. المريض نوعان، المريض نوعان، في مريض لا